بالك. إلى من راهن على نهايتكم، قالوا تنتهي وقلنا لهم تبقى، قالوا بيها غاية وقلنا لا أرقى، قالوا تنتهي وقلنا لهم تبقى، وقالوا بيها غاية وقلنا لا أرقى. الثورة تشرب الدم عايشة وما تموت، الشباب اللي ينظلم من الشباب اللي ينتفض من الظلم حقه، واهمانا الكواتم من تزيد نزيد، وهيهات الفكر لو خنقته الطلقة. حطنا على المشانق، حطنا على المشانق، اي جسدنا يموت بس القلم بيه من تقدر الشنقه. ومس قصتكم اسرائيل إلى من صوب بندقيته إلى صدر أخيه. أمس قصفتكم إسرائيل شجاكم ما ضربتوها، مراجلكم على الشبان والفقرة تطلعوها. شباب انتفضت من الجوع بيكم خير شبعوها، ترصوا صدورهم أحلام مو بالدم تترسوها. أمس قصتكم إسرائيل شجاكم ما ضربتوها، مراجلكم على الشبان والفقرة تطلعوها. شباب انتفضت من الضيم بيكم خير شبعوها، ترصوا صدورهم أحلام مو بالدم تترسوها. وشباب البوبجي والما يعجبونك عالسافر أمس كانوا يحامونك. شباب البوبجي والما يعجبونك عالساتر أمس كانوا يحامونك، بس الوطن ضايع ثاروا من الضيم، صاحوا صوتهم رادوا يسمعونك. انت وحزبك تبوقون مليارات وخير الوطن صار على قد ماعونك. علامة نصر رفعوا وانتبه مولاي بنفس هاي العلامة فكست عيونك. أنا حتى ما أطيل هواي، عندنا فقرات خدمتكم راح أقرأ مقاطع. شباب البوبجي والما يعجبونك عالساتر أمس كانوا يحامونك، بس الوطن ضايع ثروا من الضيم، صاحوا صوتهم رادوا يسمعونك. انت وحزبك تبوقون مليارات وخير الوطن صار على قد ماعونك. علامة نصر رفعوا وانتبه مولاي بنفس هاي العلامة فكست عيونك. وغصبا على السياسي باق خير وطار، وغصبا على احزاب الضحكة علي. النجف معروفة هيبة من اول التكوين، غصبا على الجميع النجف سلمية. أبطال العراق الظاهرة ويردون يسمعون الجميع أصوات ثورية. لا تركب الموجة وتلبس النقناع، وجهك منكشف ما يعبر علي. انت وحزبك ضد النجف تمشون، قلبتوها ملاهي وقلتوا حرية، استثمار اخذتوا وبكتوا مليارات، فتحتوها مقاهي بصيغة شرعية وبنصها بنات وعهر واستهتار وكريستال والسهرات ليلية. رب البيت لا تركب الموجة وتلبس النقناع، وجهك منكشف ما يعبر علي. انت وحزبك ضد النجف تمشون، قلبتوها ملاهي وقلتوا حرية، استثمار اخذتوا وبكتوا مليارات، فتحتوها مقاهي بصيغة شرعية وبنصها بنات وعهر واستهتار وكريستال والسهرات ليلية. رب البيت إذا قضاها دق طبول عليش تلوم خفة رجل البنية؟ رب البيت إذا قضاها دق طبول عليش تلوم خفة رجل البنية؟ النجف ما تريدكم، تفلتكم من زمان، النجف فيها علي وباسمه محمية. حبيبي ولسانك، نتظاهر على الباقونة صار سنين، ونشوف الطلعة ويانا الحرامية ذول اللي اندسوا بيناتكم. نتظاهر على الباقونة صار سنين، ونشوف الطلعة ويانا الحرامية. الكاتل اخوتي وياي جناز، حرام البيت صار الحامي تالية. قدسية النجف ذمة بايدينا اشراف، وحناجرنا تظل اصوات اصلية. قدسية النجف من نقطع ايد الباق، قدسية النجف ما تريد لوقية. قدسية النجف لما تجي الزوار ما تشوف الزبالة بقاع مرمية. قدسية النجف لما تجي الزوار ما نشوف الزبالة بقاع مرمية. قدسية النجف ما نشوف اللي يجدون، قدسية النجف ما تريد أي أحزاب، هم ببوقهم شالوا الشرعية. تحية إجلال وإكبار للشباب الأبطال في سوح الاعتصامات في كل العراق الذين أعادوا لنا الحياة وأعادونا للحياة. كلهم أولاد سنوة، كلهم أولاد سنوة، كلهم أصحاب نخوة، كلهم أولاد سنوة، كلهم أصحاب نخوة، كلهم حين العراق قال محتاج إليكم له قالوا نروح لك كل احنا فدوة، نروح لك كل احنا فدوة. هم شبان صغار، هم شبان صغار، هم فتيان ولكن هم بالعزم وبالصبر كبار. نحن بالقلب اكتفينا، نحن بالقلب اكتفينا، ننصر الحق ولكن هم للحق أكفا تصفع الباطل صاروا، هم للحق أكفا تصفع الباطل صاروا. نحن ما ثرنا على من ظلمونا هم ثاروا، نحن ما ثرنا على من ظلمونا هم ثاروا. نحن دهرا لم ننر بضعة دور، نحن دهرا لم ننر بضعة دور، هم في بضعة أيام لنا كونا أناروا، هم في بضعة أيام لنا كونا أناروا. هم لا بالحبر، هم لا بالحبر بل بالدم خطوا، فلتعش حرا عزيزا يا عراق. رغم إرضاعهم الحقد من الإعلام والأحزاب عقدا، تحت حب الوطن الواحد بالحب تلاقوا. هؤلاء الفتية الأبطال فعلا أبهرونا، هؤلاء الفتية الأبطال فعلا أدهشونا، هؤلاء الفتية الأبطال نحو الموت ساروا، وكأن السير للموت إلى كنز سباق، وكأن السير للموت إلى كنز سباق. النص الثاني يخص حادثة السنة والشهداء اللي راحوا بالسنة. كلمات الحزن والدمع والنوح، كلمات الحزن والدمع والنوح ما تقدر تخير هاي الجروح. شي يفيد البكي، شي يفيد البكي، شي يفيد الصياح، مو بنيان راح الراحة ارواح، مو بنيان راح الراحة ارواح. عز الابرياء تهوس تريد وطن تهجم عليهم ناس بسلاح. جريمة مو جريمة، مجزرة صار، جريمة مو جريمة، مجزرة صار. أي تنديد، أي كلمة استنكار ما تقدر تطفش جوا الضلوع من البسنة سووه من نار. شباب الطاح امس يا ناس عالقاع، مو طاحت بناية وصارت احجار، مو طاحت بناية وصارت احجار. كلمات التعازي تقول له ريديد اصيران يا حسني واني، كلمات عاللي يصير بيكم كل شي ما في. دمعي يقول لي لا تبكيني ارجوك، دمعي يقول لي لا تبكيني ارجوك، احسان بخجل دم جادت الناس، وبي انت على خدك، بي انت على خدك مكتف الجود، بي انت على خدك مكتف الجود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمة والغفران والخلود لكل شهداء الوطن. رسالتين. الرسالة الأولى: رايد وطن ما يعذب بولده الموت، رايد وطن ما يعذب بولده الموت، من الصور حقه بظهرها الحيطان، أو لا كحلة تتبدى على وجه التابوت، أو ذيك القصايد تنشمر عالدفان، ريح المقابر عطرت روح القاع، قد ما غفت بحضان هجدت شبان، وين اللي يهد بولها لو ثار الصوت، وين اللي يهد بولها لو ثار الصوت، وين اللي بدم حسين ينشب بركان، جبنا العمر لو شمعة نعلق وبخور، لو نشتم بزخ الرصاص الدخان، جبنا العمر لو شمعة نعلق وبخور، لو نشتم بزخ الرصاص الدخان، أو جاع الأطفال كاسر غروب الحيل، أوجاع الأطفال كاسر غروب الحيل، ومليان من عافيتي وجه السلطان. بوقته الطيور استثقلت شوف الغيم، يل قلتوا نحكم مثل حيدر من شام. بوقته الطيور استثقلت شوف الغيم، يل قلتوا نحكم مثل حيدر من شام. بباب القصور جمعت آل الناس، والزايد من السفرة أكل الجوعان، عيشونا بالذل والعقل سكتت بيش، عيشونا بالذل والعقل سكتت ليش، سايمت اشوفن والقى بيكم شعلان عيشانه. بوقت الطيور استثقلت شوف الغيم، يا قلتوا نحكم مثل حيدر من شام. بباب القصور تجمعت تالي الناس، والزايد من السفرة أكل الجوعان. عيشونا عيشونا بالذل، العقل سكتت ليش؟ شايمت اشوفن والقى بيكم شعلان. فوق الرصيف تنام المشيع ابطال، ما هز دمعها شوارب اهل الديوان. فوق الرصيف تنام المشيع ابطال، ما هز دمعها شوارب اهل الديوان. زلم المواقف يكتب لها التاريخ، الكافلة فاسد فشة يلزم فنجان. زلم المواقف يكتب لها التاريخ، الكافلة فاسد فشة يلزم فنجان. ما اريد بعد الصفق الآل سعود، ما اريد بعد الصفق الآل سعود، ولا اريد ديل يبوس الجف طهران. ما اريد بعد الصفق الآل سعود، ولا اريد ديل يبوس الجف طهران. رايد عراق اللي يحكم بهاي القاع، بقلبه وبجنسيته القى العنوان. رايد وطن منا نعرف ابنه نهاب، رايد وطن منا نعرف ابنه نهاب. ما تسمع ابن اصوات رد البيبان، واللي يوقف بموقف محايد يلام، اللي يوقف بموقف محايد يلام. باكر صفاء وثائر يرد زعلان، اللي يوقف بموقف محايد يلام. باكر صفاء وثائر يرد زعلان. هاي انتفاضة، هاي انتفاضة الدم، رسائل تغيير. هاي انتفاضة، هاي انتفاضة الدم، رسائل تغيير. وختم البريد يصير باسم الشجعان. قصيدة حيرة وطن. وطن يبتدي بكلمة وينتهي بلجمة، وطن يبتدي بكلمة وينتهي بلجمة، وشعب ما حد مفسره وما حد مفهمه. وطن يبتدي بكلمة وينتهي بلجمة، وشعب ما حد مفسره وما حد يفهمه. من جرح الجرح والموت بينا يطوف، احنا اول شعب عاش على قد اسمه، واحنا اول شعب نختار بس نحتار، نفس اللي نعرفه نرجع نسلمه. واحنا اول شعب نبني ونعمر قبور، زلمه اللي يندفن ب 18 زلمه. احنا اول شعب نختار بس نحتار، نفس اللي نعرفه نرجع نسلمه. واحنا اول شعب نبني ونعمر قبور، زلمه اللي يندفن ب 18 زلمه. طرينا العمر طرت هوا بسرداب، وصبرا يا وطن عشنا على هالكلمه. ايش تصبر يا وطن؟ ايش تصبر يا وطن من قد قميصك شاخ، وصار اللي يبوكك نشمي ومعدل، وعلى المامش نعيش وقلنا مجبورين، وعلى المامش نعيش وقلنا مجبورين. نبكي والحزن قل الهوى وما قل، طاح الشم قمر، طاح الشم قمر على الحنة صاحت اخ، والشم فاقد بالماي تتوسل. صغير بعمره بس لما يطيع كبير، صغير بعمره بس لما يطيع كبير. وعفى وجه السنابل ياخذ المنجل. ورسالة، رسالة للشيوخ الراحة والبغداد، خلي يسمعها مني، قبل ما يقبل. عذرا عذرا يا شيوخ الذلة والمالات، عذرا يا شيوخ الذلة والمالات. ذبوها لعقل نسوانكم أرجل، شدلها العبي وترخصن من الليل. حيهم يا الأولاد الوطن رايد حل. حيهم يا الاولاد، الوطن رايد حل. رسالة من العباءة النجفية إلى من قال بأن العباءة صيغة تخلف، وإلى من قال بأن صوت المرأة عورة، وإذا حضرت مع الثوار فشلت الثورة. احترم كل العيوب حكيك تعلم، احترم كل العبيد وبحكيك تعلى يا خنجر بار بالك تطعن بدجله. احترم كل العبيد وبحكيك تعلى يا خنجر بار بالك تطعن بدجله. احترم البكت وتقله رد وياي، الرفت عينها ويفزعت القدله. لا تحكي بعباتي يل تحكي بعباتي توضى يلا طوف، عاري مثلك بثوب الستر شله، سوادي بالعبي لليل ينتصيت، ضايع شوفك ضايع شوفك وبعيونك الخله، عمر هالقهوه ما كانت عدو الديوان، وظل فنجانها عاشق خشم دله، انفخت ريشك غوى انفخت ريشك غوى وما بيك خير تطير، بام عريف لا تتحارش النبله، فتح عظم العراق ويحضن الثوار، وقفوا على الجبل الشماغ والكحله، يفك عظم العراق ويحضن الثوار، وقفوا على الجبل الشماغ. صوت المرأة عورة وياها قالها الثور، صوت المرأة عورة وياها قالها الثور، أدري الوطن ملكك باسمك مسجله. سادة الفضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محبة وكرامة لصاحب هذه المدينة وأنتم أبناء سيدي مولاي أبا الحسن علي، أينما تقف وأينما تسمع ترفع الأيادي كلها بصوت واحد الصلاة على محمد وآل محمد. أيضا محبة وكرامة إلى العلم العراقي، الصلاة على محمد وآل محمد. أفضل البدايات أن تكون على محبة محمد وحق الواحد الإمام وحق الواحد المال أنا قلبي بغير حب النبي ما كل صلاة تسلي ما لم يصل على النبي وآل السوية. رقم غريب. ايش كاتب لي؟ كاتب لي حتى بساحة التحرير ما نخلص منك الا نقص لسانك. تمام؟ صار كم تمام؟ انا رديت عليه ببيتين وقريتهم بساحة الاعتصام بباب جامعة الكوفة، والمعممين كلهم هجموا علي. هسه قلت له بالبيتين، قلت له مو انا منك لا شعبنا الزعلان، مو انا منك لا شعبنا، مو انا منك لا شعبنا، ويا الشعب روح اصطلح وتراضى، ولا تقل لي تاج، لا تقل لي تاج، انت الهنت هذا التاج من عمامتك اشرف ترى الحفاظه. طبعا انا احترم العمه الدينية التي لم تلتصق بالسياسة، وقاصد معمم سياسي، بل كل المعممين السياسيين. خدمتكم، ما اعيد الا تامروني، الا تامروني. مو انا منك لا شعبنا، مو انا منك لا شعبنا، ويا الشعب روح اصطلح وتراضى، ولا تقل لي تاج، لا تقل لي تاج، انت البقت، انت الهنت هذا التاج من عمامتك اشرف ترى، من عمامتك اشرف ترى. تمام؟ اعيد مرة واثنين والف. مو انا منك لا شعبنا. اللحظات انتقل للظالم كلا، انتقل للمفسد كلا، انتقل للسارق كلا، كلا مليون كلا، للاحزاب، للميليشيات، للعصابات، للبرلمان، للرؤساء المستقلين، لامريكا، لايران، كلا والف، كلا والف، كلا والف. انا مطلوب راسي بوطن مطلوب، عيش دول بس وياي فلس، وهو شبيه بستان المناديل، باع خدودنا لصحراء الاخمس. شجانا نصدق بكل اللي يكذبون، رمونا وقلنا لا جرش وورد صار، شقل المقبرة المتروسه فرس، ما لبست ذهب ام الشهيدين الحبر بصبعها من سنين محبس. ما اريد اطيل وما اريد اخذ من وقتكم ابدا، هواي اخذت سولفت. تاج راسي، تاج راسي، تاج راسي، بخدمتكم جميعا. حجنجلي، حجنجلي، ماكو سياسي يحب علي، وما جينا يا كم جرح لسه بينا، ما جينا بيت السلطان بكهرباء من زمان، واحنا الضوء ناسينا. ما جينا يا، ما جينا، ما جينا يا، ما جينا. ولتسقط احزاب حزب الفارة وحزب القطة.